بعضهم إشعال الموقف. حضرتك تقول لهم إيه؟ هل الموجودين في ميدان التحرير، لان انا ملاحظة طبعا من الصورة انه الاعداد بقت قليله جدا، فهل الموجودين دول هم الناس يعني اللي هم المعارضين لا زالوا معارضين؟ والله يعني هذا واضح للكل، يعني هم يبدو أنهم يعني السقف الذي وصلت إليه الإصلاحات لا يرضيهم أو هكذا، دخلت الأمور في مزايدات سياسية. طيب انا رايي يعني انه دول اصلا يعني انا عن نفسي كمصريه يعني مش بوجه يعني حكم على يعني مش بطلب من حد يعني يوافقني على هذا الحكم، لكن حكمي انا الشخصي او رايي انا الشخصي على هؤلاء او عن هؤلاء الناس، يعني الناس دي يعني ما فيش مشكلة يعني ان حد يولع فيهم بصراحة. ايه المشكلة يعني؟ خليهم يولعوا يا اخي. وجهه نظر يعني لا اعرف كيف ارد عليها. شكرا للفنانه سماح. أكد الدكتور